السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا هذا الفيديو إن شاء الله مخصص بالنسبة للثالثة إعدادي دولي. إذا شفنا l'oxydation de fer et d'aluminium. دابا غندوزو réaction de quelques matériaux organiques. دوزو لي matériaux organiques avec le dioxygène de l'air humide. هنا غنديرو les combustions. حيت ملي كنكتبو réaction chimique يعني les combustions sont des réactions chimiques. حنا غنديرو احتراق les combustions des quelques matériaux organiques. هنا غناخدو le papier et le plastique. حنا غنشوفو هادشي. اذا اول حاجه غنديرو الديفينيسيون. اشنو هو لي ماتير اورغانيك؟ الماتير اورغانيك واحد مجموعه كبيره، دونك ايت ان انسومبل. دونك لو ماتير اورغانيك سون دي سبستانس، هي مواد دوريجين فيجيتال من اصل نباتي بحال كوم لو بوا، لو كوتون، لو بابي. انيمال اذا تقدر تكون الاصل ديالها حيوان دوريجين انيمال حيواني بحال لالين يعني الصوف، لو كوير الجلد، او سانتيتيك يعني مصنعه بحال لي ماتيريو بلاستيك يعني المواد البلاستيكيه بحال مثلا بي او بي في سي الى غير ذلك. ندوزو دابا لا كومبيسيون، المهم اللي كيتحط لك في الفروض دو. اذا غروند دو لا كومبيسيون دو بابي دون لير، احتراق الورق في لير. بابي ايتا ماتير اورغانيك. هادشي اللي بغينا نعرفو علاش كنقولوا راه ماتيريو اورغانيك. اذا غندير واحد ليكسبيريونس، هي هادي اكتيفيتي اكسبيريونس، نشاط تجريبي. دونك نو بريلون ان مورسو دو بابي سيك. اذا غنحاولوا نحرقوا واحد الورقه اللي هي جافه، دونك سو دون لير يعني دون لو ديوكسيجين، حيت لو ديوكسيجين سي لو غاز كي ريسبونسابل على كومبيسيون، يعني الذي هو الذي يساهم في الاحتراق، هو المسؤول عن الاحتراق. اذا كيتسمى لو كومبيرون، ديك اللي كتحرق كتسمى لو كومبيسي، بحال مثلا الورقه هي لو كومبي لو بابي. دونك سو ان انطونوا تحت واحد القمع، هو هذا غوليد ان فلاكون مربوط واحد الفلاكون هنايا كونتيان لو دو شو كونيكتي ا اون بومب. اذا غندير واحد بومب ا او يعني واحد الماصه يعني هنايا باش هذاك الغازات يمروا من هنا يدوزوا لينا مثلا في لو دو شو. خصك تعرف علاش كنستعملوا لو دو شو، حنا غنهضروا على هادشي. اذا اول حاجه نبدا لا كومبيسيون. اذا من عندنا نحرق في الاول غيكون عندي فلام بلو، من بعد غيولي il devient jaune. خصنا نعرفوا بلو. علاش بلو؟ يعني كومبيسيون كومبليت، احتراق كامل، يعني لا كونتيتي دو ديوكسيجين اي سوفيزونت يعني كافيه للاحتراق. اذا كيكون عندي فلام بلو دونك كومبيسيون كومبليت. دونك اون اوبسيرف سيغ لي باروا كان دونك هنا فلام بلو اون اوبسيرف دي غوت دو. اذا كنلاحظوا غوت دو ولا بي يعني واحد فوار من الماء، يعني montre la formation de l'eau. يعني donc il se forme lorsqu'on fait brûler le papier, donc il se forme, il se produit. donc هادو هما لي البرودوي الاول اللي عندنا، يعني الناتج الاول هو لو. من بعد عندي غودو، من بعد شنو غيبان ليا؟ من بعد غيولي لو دو شو تروبل. اذا غيدوز واحد لو غاز يعكر ماء الجير. اذا علاش كنستعملوا لو دو شو؟ بور ايدونتيفي لو ديوكسيد دو كربون. باش نكشفوا على ثاني اكسيد الكربون كنستعملوا دائما ماء الجير. دونك هنا اون اوبسيرف كو لو دو شو تروبل، دونك on a le dioxyde de carbone. donc là montre la présence de dioxyde de carbone. donc عندنا اذا لا كان عندي فلام بلو donc il se produit l'eau et le dioxyde de carbone. donc puis هذاك la flamme il devient jaune. donc la combustion هنا غتكون عندي incomplète يعني غير كامل. علاش؟ لان لا كونتيتي دو ديوكسيجين غتولي انسيفيزونت يعني غتكون غير كافيه. دونك هنا شنو غنلاحظوا؟ اون اوبسيرف سيغ لا بوروا، كنحاولوا نشوفوا هذيك الفابور دو، هو هذا كاينين واحد لو كيتكون لي دونك لو، وعندنا لو دو شو تروبل، ولكن كنشوف واحد لو فيمي يعني واحد الدخان لونه اسود. هذاك الدخان يتوضا il se dépose sur les parois. هنا كيتكون لي جسم اسود. اذا كيتكون واحد جسم اسود. دونك هذاك لو ديبو نوار اي كونستيتيي دو كوا؟ دو كربون. حنا كنعرفوا لا كربون كيكون اللون ديالو اسود. من كيكون عندنا لي كومبيسيون كومبليت انت عارف بان راه يسو برودوي واحد لو غاز كيكون توكسيك، كيكون انودور يعني انودور يعني لا رائحه له، وكاين ان كولور يعني لا لون له، هو لو مونوكسيد دو كربون. الخلاصه ديال القول هو ان الا كان عندي لا كومبيسيون كومبليت يعني ملي كيكون عندي جون لا فلام جون دو بابي دونك il se forme دو برودوي. شكون هما؟ عندي غوت دو وعندي لو دو شو.
في حاله اذا كان عندي كومبيسيون انكومبليت كيكون عندي لو ديوكسيد دو كربون، عندنا لو كربون وعندنا لو مونوكسيد دو كربون. واخا pour identifier le CO2 on utilise l'eau de chaux، خصك تعرف هذه. ولكن بور ايدونتيفي لو كاين واحد الحاجه ممكن نستعملوا هنايا لو سيلفات دو كويفر انيدر، يعني كبريتات النحاس اللامائي، هو كيكون اللون ديالو ابيض ولكن هنايا من عندي راه يولي اللون ديالو زرق، كيبين ان راه كاين عندنا لو. اذا هادشي شرحناه، دابا نحاول نزرب دابا. بالنسبه لي انا اون كونستات كو اول حاجه لو بابي بريل افيك ان فلام بلو، ensuite il devient jaune، يعني combustion complète incomplète. La formation de la buée يعني goutte d'eau sur la paroi intérieure de l'entonnoir، هذا الشيء كنشوفو دابا هنا. ثاني حاجه لو دو شو سو تروبل، هو تروبل. من بعد عندي لا فورماسيون دان ديبو نوار سور لي باروا دون لونطونوار، يعني ولكن في لو كا ديال الكومبيسيون انكومبليت يعني فلام جون. دابا نديرو لانتربريتاسيون ديال هاد لي زوبسيرفاسيون. واخا لا بريزونس دو لا بوي او بيان غوت دو مونتر لا فورماسيون دو لو H2O، يعني ديال هذا كيبين ان بتكون عندي الماء. ثاني حاجه لو دو شو تروبل يعني ماء الجير تاع الكرة، دونك سو كي مونتر لا فورماسيون دو ديوكسيد دو كربون CO2، كيبين على تكون ثنائي اكسيد الكربون CO2. ثاني حاجه لو ديبون نوار، هذاك لو ديبون نوار انا خص يكون عندي نوار كونستيتيو دو ميكرو بارتيكول دو كربون، صافي راه كيتكون من لو كربون، هادي عقل عليها. كربون كنرمزو ليه بالسي يدي على كومبيسيون انكومبليت. دائما هذاك لو ديبون نوار حنا زيدو نوار هنايا بان راه في هذه الحاله كيكون عندنا كومبيسيون انكومبليت دو بابي، يعني لو كونتي دو اوكسجين كتكون انسيفيزون. ندوزو للحاجه اكسبلوطاسيون. اذا si la اختصار داكشي اللي غنديرو، si la combustion est incomplète la combustion de papy dans le dioxygène O2 de l'air est une réaction chimique، حيت عندنا اختفاء وظهور، عندنا disparition ديال لو بابي و لو ديوكسيجين، on a l'apparition de d'autres corps اللي هما جداد كيتسموا لي برودوي. دونك كتسموا رياكسيون شيميك كي برودوي لو H2O ديوكسيد دو كربون، هذه في حاله كيكون عندي كومبليت. اذا كان عندي دابا انكومبليت سي لا كومبيسيون ايت انكومبليت، دونك في هذه الحاله il se forme 4 كور. شكون هما؟ لو كربون كيبان على شكل فيمي يعني توضع دي بون نوار، عندنا H2O كيبان على شكل بيي ولا دي غوت دو ولا فابور دو ديوكسيد دو كربون، هذا كيبان لينا كيعكر لينا ماء جي يعكر ماء، دونك يتروبل لو دو شو. وعندنا لو غاز اللي ما كنقدروش نشوفو لو مونوكسيد دو كربون، هذه هي لا فورمي شيميك ديالو سي او كي ان غاز انكولور اي توكسيك، كيكون انو دور. انا ما درتهاش هنا، اذا من بعد نطرقوا لهاد لي دونجي ديالو. عندني دابا نكتبوا لو بيلون دو لا رياكت، لو بيلون ليترال يعني التعبير الكتابي. اذا كتكتبوا ديما لي رياكتيف لو كومبيرون لو كومبيستيبل ولا لي رياكتيف. شكون هو لي رياكتيف؟ عندي لو بابي بليس كل مع لو كومبيستيبل يعني لو كومبيرون يعني المحرق كنحرقوا في ديوكسيجين. اشنو عطانا قبيله؟ غنشوفوا دابا راه كانت عندنا كومبليت، عندنا ديوكسيد دو كربون وعندنا لو، ونقدروا نزيدوا دوطخ اوتر برودوي، حنا غنشوفوهم من بعد راه جايين. دابا حنايا حتى لهنا اللي عندنا. دابا غنشوفوا دابا علاش هاد لو بابي ايتا ماتيريو اورغانيك، اشنو اللي خلات تولي ماتيريو اورغانيك. دابا هادشي كلشي فايت لك التقارير في السنوات اللي فاتت. دونك هنا غنشوفوا دابا لو بابي علاش ماتيريو اورغانيك، شنو السبب. باش نديرو غنحاول ندير لكم واحد لا ميثود من هنا. اذا اول حاجه السؤال غنطرحو مناش كيتكون، دونك كيل سون لي اتوم كي كونستيتي لو بابي، يعني شنو هما الذرات الداخله في تركيب هذاك لو بابي. خصنا دابا غنديرو واحد لو لوا، من بعد غنطرق ليه واحد لو لوا دو كونسيرفاسيون داتوم اون جونغ اي اون نومبر. داك قريتو في القانون حفاظ الذرات نوعا وعددا. كنعرفوا الديوكسيجين هو O2 يعني عندي O. ثاني حاجه لو ديوكسيد دو كربون هو CO2 كنعرف. اذا عطاتيني لاطوم الكربون وعطاتيني الاكسجين، دونك لو هي H2O، اذا كتكون من الاطوم هيدروجين وعندي الاكسجين. دوطخ ما نخدمش انا بهادي، من بعد نخدموا بها. دونك اول حاجه دونك غنشوف هادو كيتسموا لي برودوي. دونك كيل سون لي تيب داتوم، يعني عندي كربون وعندي الهيدروجين وعندي الاكسجين، اذا كاين هنا وكاين هنا. دونك دابري لا لوا دو كونسيرفاسيون داتوم اللي كيقول لي خص يكون لا كونسيرفاسيون اون جون، يعني ان هاد لي زاتوم اللي خص يكونوا في لي برودوي هما اللي خص يكونوا في المتفاعلات لي رياكتيف، اذا خص يكونوا هادو. دونك في نظركم الاكسجين من جاني من هنا، دونك البابي مناش غيتكون من الكربون والهيدروجين.
دونك لو بابي باش يكون ماتير اورغانيك خاصو يتكون من لي زاتوم دو كربون اي l'hydrogène. Donc un matériau organique est constitué essentiellement des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène. وممكن ان تكون من دي زاتوم اخرين. حنا غنشوفوا مثلا بحال الكلور بحال الازوت. غير انت خصك تقلب على لا موليكول واش فيها الكربون ولا الهيدروجين. الا كان فيها الكربون ولا الهيدروجين عرفها راها matériau organique. Donc d'après les produits de cette réaction, on déduit que le papier est constitué essentiellement des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène. Donc alors le papier est un matériau organique. اذا هذا الشيء علاش انت ممكن ما ديرش هذا الشيء، ولكن الا بغيتي تجاوب تقول هذا علاش ماتير اورغانيك لا جيستيفيكاسيون غتقول d'après le produit. Donc on a le dioxyde de carbone et l'eau. Donc d'après le produit on peut déduire que هذا le papier راه est constitué donc c'est un matériau، يعني لانه كيتكون من الكربون والهيدروجين. Demain, les matériaux organiques contiennent essentiellement des atomes de carbone et d'hydrogène. Donc, ils peuvent contenir aussi des atomes d'oxygène, le chlore et l'azote et le soufre. إذا ممكن يقدر يكون l'oxygène, le chlore, l'azote et le soufre. إذا هادو ممكن يكونوا، ولكن باش تكون ماتيريال أورغانيك خص يكون فيها لو كربون et l'hydrogène. هذه عقل عليها. دابا غندوزو دابا لا كومبيسيون دي بلاستيك. غناخدو مثلا البلاستيك، ناخدو مثلا بي او ولا بي في سي. دونك هنا غنديرو واحد نفس ليكسبيريونس بحال غير هنا غنديرو بي او، يعني بي او واحد ماتيريال بلاستيك هنايا نفس لا ميثود. في الاول كيكون عندنا ان غاز كيكون عندنا فلام بلو، دونك كومبيسيون كومبليت، وشويه كيولي جون، يعني غتكون كومبيسيون انكومبليت. اشنو غنشوفوا دي غوت دو، يعني لا فورماسيون دو لو. في حاله الا كان عندنا كومبيسيون كومبليت غيكون عندنا لو دو شو تروبل. دونك لو دو شو تروبلي، اذا في هذه الحاله لا فورماسيون دو سي او 2. دونك في حاله لا كومبيسيون انكومبليت نفس الطريقه اللي كنعاودو. دونك عندنا لا فورماسيون دو لو، وعندنا هنا كيكون عندنا واحد ديبو نوار يعني لو كربون، وعندنا لو مونوكسيد دو كربون، وعندنا لو ديوكسيد دو كربون. بحال نفس الطريقه، راه شرحت لك انا في الاول، يعني نفس الطريقه. دونك بي او brûle avec une flamme bleue يعني combustion complète. Ensuite, il devient jaune, il y a une combustion incomplète. La formation des gouttelettes se prouve la formation de H2O. يعني إلا شتي gouttelettes عرف راه كاين عندنا H2O، يعني عندنا الماء. Donc le test de l'eau de chaud، يعني داك الرائز اللي درنا ديال l'eau de chaud montre la formation كيبين ليا تكون لو ديوكسيد دو كربون، لأن لو دو شو تروبل. ثاني حاجة لو ديبو نوار كونستيتيي دو كربون، هادشي صافي شرحناه قبيله. دونك غندوزو دابا لحاجة أخرى إكسبلوطاسيون. إذا لا كومبيسيون دو بلاستيك بي أو دون لو ديوكسيجين أو 2 donc est une réaction chimique. Donc c'est une réaction chimique donc qui produit H2O et le dioxyde de carbone CO2 في الحاله ديال لا كومبيسيون كومبليت. الا كان في لا كومبيسيون انكومبليت كيكونوا هادو كيتزادوهم جوج. دونك هنا في حاله سي لا كومبيسيون ايت انكومبليت دونك il se forme le carbone H2O dioxyde de carbone ou le monoxyde de carbone. اذا هادو دائما كيبقاو غير كيتزادوا كربون والسي او في حاله الا كان عندنا كومبيسيون انكومبليت. نفس الهضره اللي قلنا قبيله. دونك هنا لو بيلون لاترال غنديرو نفس الطريقه. دابا هنا غير بلاصه درت انا بابي، دابا غندير بي او بليس ديوكسيجين دون ديوكسيد دو كربون بليس اوتر برودوي. حنا غنشوفوهم في الاخر ديال الدرس، غنذكركم بها. دونك نفس الطريقه. دونك هنا بي او تا هو ايتين ماتيريال اورغانيك. علاش؟ car d'après le produit donc عندنا لو سي او 2 دونك d'après le produit لان السي او 2 غتعطيني لو كربون وبالنسبه لو غيعطيني l'hydrogène. Donc PE est constitué d'atomes de carbone et d'hydrogène. Alors le plastique est un matériau organique. هنا حيدو هاد اس وحيدو هنايا هاد اس. ندوزو الاخرى لي دونجي. دابا غنتكلموا على لي دونجي دو بغيلي لي ماتير اورغانيك. شنو هما اخطار احتراق المواد العضويه؟ اذا تاخذ هنا كأول حاجه الخطر هو لو في دو سير، هو الاحتباس الحراري. ما هو الاحتباس الحراري؟ هو الزياده في نسبه غاز ثنائي اكسيد الكربون في الغلاف الجوي. اذا هنا ملي كيزيد كيتحاول ترتفع درجه الحراره، هذا هو كيتسمى الاحتباس الحراري. اذا ما خصناش نحرقوا المواد العضويه خصوصا النفايات. اذا لو ديوكسيد دو كربون اي لو فابور دو يعني لو نو سون با توكسيك. اذا هادو ماشي غازات سامه،
ولكن مي لوغمونطاسيون دو طو دو ديوكسيد دو كربون، يعني الزياده في نسبه ثنائي اكسيد الكربون دون لاتموسفير في الغلاف الجوي انترين يؤدي الى ارتفاع ان اليفاسيون دو لا تمبيراتور دي او دو لا تمبيراتور موين، يعني درجه الحراره المتوسطه دو نوتر بلانيت، يعني الكوكب ديالنا ديال الارض. هذه كتسمى بلو في دو سير. يعني لو في دو سير دونك سي كوا؟ سي لوغمونطاسيون دو طو دو ديوكسيد دو كربون دون لاتموسفير. انت عتقل على واحد الحاجه، هو ان من يطرحوا لك في الفور ما يقولش لك تعطيني كاع الترع، يقول لك فقط اشنو هو لو دونجي ديال هاد لا كومبيسيون. الا كان النواتج هما السي او 2 غتقول دونك il provoque le fait de serre صافي. دونك هنا راه يؤدي الى الاحتباس الحراري صافي. شي دونك تقول سي او 2 provoque او بيان نقدروا نقولوا entraîne l'effet de serre. ندوزو لحاجه اخرى، نشوفوا دابا لي دونجي دي كومبيسيون انكومبليت. حنا كنعرفوا الا كان عندنا كومبيسيون انكومبليت كيكون عندنا يسو برودوي لو سي او 2 H2O عندي الكربون وعندي مونوكسيد دو كربون سي او. اذا كنعرف une combustion qui se produit avec quantité insuffisante de dioxygène est une combustion complète. Donc il se forme CH2O, CO2 et CO. و CO est un gaz incolore يعني لا لون له inodore لا رائحة له très toxique. إذا هنا غنتكلموا على أول حاجة الخطر ديال الأول. عندي أنا الكربون بالنسبة ل H2O ماشي لا كان فابور دو ماشي توكسيك، ما كيدير حتى حاجه مزيان الماء، ولكن غنهضروا دابا على سي او 2. سي او 2 فايتنا قلنا اذا كيؤدي لاحتباس حراري، دونك il entraîne ou bien il provoque l'effet de serre. بقى لي دابا الكربون كيبان على فيمي، يعني كيكون واحد الدقائق غارقه في الهواء. اذا هذوك الدقائق كيديروا اضطرابات في عمليه التنفس، يعني دونك هنايا كيديروا دي تروبل ريسبيراتوار. دونك لي بارتيكل دو كربون اون سسبونسيون يعني عالقه دون لير بوف كوزي تقدر تسبب دي تروبل يعني اضطرابات في عمليه التنفس. انت عطاك على هذه لو كربون بروفوك دي تروبل ريسبيراتوار، شي اللي تعقل عليها. ثاني حاجه لو مونوكسيد دو كربون. بالنسبه للمونوكسيد دو كربون دونك سوفيكس، دونك ملي كيمتصوا الانسان اذا كيمشي الدم ديال الانسان، والدم ديال الانسان فيه الكريات الحمراء فيه الكريات البيضاء، هو كيمشي للكريات الحمراء. حنا كنعرفوا الدور الكريات الحمراء هي نقل ثنائي الاكسجين الى الاعضاء والانسجه، هو دابا كيلتصق بهم وما كيخليش تدي الوظيفه ديالها. دونك لو مونوكسيد دو كربون سوفيكس يلتصق سيغ لو غلوبول روج الكريات الحمراء دو سون ديال الدم كي نو بو بلي، اذا هذا ما تقدرش ترونسبورتي، دونك امبيش دو لو ترونسبورتي لو ديوكسيجين فيغ لي زورغان اي لي تيسي، اذا ما كيخليهاش تنقل ثنائي الاكسجين للاعضاء والانسجه. اذا تعقل عليها دونك راه ايتان غاز كي توكسيك، دونك يؤدي الى الموت، نقدروا نقولوا راه مورتال. دونك انت تعقل بان قلنا لو كربون كيدير بروفوك دي تروبل ريسبيراتوار. بالنسبه للسي او 2 شنو قلنا عليه؟ قلنا بروفوك ليفي دو سير. وبالنسبه للمونوكسيد دو كربون هو هذا الشيء اللي انا قلت لك. دابا ندوزو لحاجه اخرى، دونجي ريزلتون دي سيرتان ماتير اورغانيك. اذا هذه كاينين واحد المواد اخرين نمشي نحرقناهم كيعطونا شي غازات سامه. اول حاجه الا مشينا حرقنا سي لا كومبيسيون دي زوبجي، الا كانت من بولي ايثيلين بولي كلورير دو فينيل بي في سي، الا مشينا حرقناهم دونك هنا كطرح لينا واحد لو غاز كيكون غاز اللي كيكون توكسيك اللي هو كلورير ديدروجين. كلورير ديدروجين لا فورمي شيميك اش سي ال. هذا ملي كيجينا هذا الا مشينا حرقنا بي او ولا بي في سي تعقل عليها. دونك لو غاز توكسيك qui produit lors de la combustion مثلا de PE ou la PVC هو le chlorure d'hydrogène. Donc c'est un gaz qui est toxique, étouffant, irritant يعني خانق, irritant يعني مهيج, le voie respiratoire qui attaque les poumons يعني كيهاجم الرئتين. اذا هذا الشيء اللي خصكم عارف. دونك هذا c'est un gaz qui هو خانق. اذا étouffant هو خانق وسام تعقل عليها. دونك لو غاز كي توكسيك étouffant سي لو كلوريد ديدروجين كينتج عن بي او و بي في سي. عندي واحد الحاجه اخرى خصكم عارفها بان لا كومبيسيون دو بولي اميد هما لي نيلون. الا حرقنا لو نيلون ولا لا لين يعني الصوف ولا لو سوا يعني الحرير ولا لو كوير، فهاد الحاجه برودويز كينتج عليهم واحد لو غاز اللي كيكون تا هو مورتال اذا قاتل. شكون هو؟ سيانور ديدروجين.
de formule chimique HCN, qui est un gaz mortel pour l'être humain، يعني بالنسبة للإنسان. إذا خطر بزاف. إذا اعتقد بأن ال PE و PVC إلا حرقناهم كيعطينا كلورير ديدروجين HCl، ولكن إلا حرقنا النيلون ولا لو سوا ولا لو كويغ ولا مثلا لالين كيعطينا الصيانير ديدروجين HCl. إذا دابا غندوزو للآخر اللي عندي لا كومبيسيون دو بوليستير ديغاج دو ديوكسيد دو سوفر. بوليستير هما شنو هما؟ كيتكونوا من PS، من بوليستيرين. هادو اللي مشينا حرقناهم كيعطيونا واحد لو غاز كيتسمى ديوكسيد دو سوفر. لو فورمي شيميك ديالو، لا فورمي شيميك يعني الصيغه الكيميائيه SO2. دونك هذا سي ان غاز تري توكسيك. دونك هنا الى اتاك لو سيستيم ريسبيراتوري، يعني الجهاز التنفسي. اذا بالنسبه للاكسبلوطاسيون، قبل ندير اكسبلوطاسيون خصك تعرف واحد الحاجه. الا حرقنا PE ولا PVC كيعطينا كلورير ديدروجين HCl. الا مشينا حرقنا بالنسبه لو نيلون لو سوا ولا لو كوير ولا لالين، اذا كيعطينا سيانير ديدروجين HCN. الا مشينا حرقنا لو بوليستير كيف درنا هنا كيعطينا ديوكسيد دو سوفر SO2. هادشي اللي غتحفظ. دونك اكسبلوطاسيون لا كومبيسيون دي ماتيريو اورغانيك. هادو راه خطر الغازات. دونك لي كومبيسيون ماتيريو اورغانيك دون لير اي دونجوروز بور لا سونتي اي لونفيرون، يعني هاد الاحتراق ديال المواد العضويه كتكون مضره للصحه وحتى لونفيرونمون، كار il dégage des gaz toxiques et suffocants. حاله اخرى لي ماتيريو اورغانيك كونتوني دون لي ديشي، يعني المواد العضويه اللي كتكون في النفايات دوفري اتر ريسيكلي، يعني خصها نعاودوا اعاده التصنيع بليتو كو بريلي دون لير. اذا بلا ما بدل من حرقها في الهواء. اذا هذا هو الدرس، كنتمنى تكونوا استفدتوا. ان شاء الله ندير لكم واحد السلسله في هذا الدرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.